أنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. العظيم، ومن أسماء الله الحسنى التي تمر معنا في صلواتنا اسم الله العظيم. الله تبارك وتعالى هو العظيم، وسمى نفسه العظيم سبحانه وبحمده، قال تعالى: فسبح باسم ربك العظيم. وقال تبارك وتعالى: وهو العلي العظيم. والعظيم هو الجامع لصفات العظمة والكبرياء والكمال، فله العظمة في أسمائه وصفاته وأفعاله سبحانه وبحمده. نتذكر اسم الله العظيم في الركوع عندما نقول سبحان ربي العظيم، فيزداد تعظيم المصلي لربه تبارك وتعالى إذا ركع ذاكرا اسم الله العظيم. وأيضا في حياتنا نستصحب أثر اسم الله العظيم في تعظيمنا لشعائر الله، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.